سيدنا أحمد الرفاعي قلت بعد الوفاة شافوه في المنام، ما فعل الله بك؟ قال أوقفني بين يدي. فزودي يا هالقصة والله غالية، أنا قبل ما أحكيها بدني صار عم يرجف، لما بحكيها ما بيتم عرق في بدني إلا برجف. قال أوقفني بين يدي فقال بما أتيتني يا أحمد؟ شو جايبنا معك؟ المسافر دائما بيجيب هدية معه، شو جايبنا معك؟ بما أتيتني يا أحمد؟ قلت يا رب بصلاتي. قال يا أحمد أنا وفقتك إليها. صدقت يا رب، أنت اللي وفاتني، أنت ولا هو اللي وفى؟ نعم. قال يا ربي أتيتك بصيامي. قال يا أحمد أنا صبرتك عليه. لو ما صبرك عليه بتحسن تصبر؟ الله أكبر. صباح العيد، صباح العيد، تصلي العيد ترجع للبيت ولا هل هذا دخيلكم جوعان هاتوا، لكن امبارح كنت صايم، نفكر اللي جاء خلاص. أنا صبرتك علي. نعم اللهم نعم. هات شوف يا ما. قال يا ربي أتيتك بزكاتي، طالعت الأموال. قال يا أحمد أنا زهدت المال في نفسك. أنت طالعت المال ولا أنا زهدته؟ في واحد بيمسك القرش بتتقطي أصابعه ما بيطعن القرش، مين زهد المال في نفسك؟ اللهم نعم. غيره قال يا ربي أتيتك بحجي، حج من بغداد إلى مكة مشي مشي، أتيته بحج. قال يا أحمد أنا قويتك عليه. لو ما أعطيتك القوة بتحسن تمشي؟ اللهم نعم. غيره هات شوف. قال يا رب أتيتك بعلمي، تعلمت عالم. قال يا أحمد أنا وهبتك ذكاءه. لو ما أعطاك الذكاء بتحسن تحفظ؟ اللهم نعم. يا رب قال أتيتك بتعليمي، تعليمك أنت علمت. قال يا أحمد أنا أجلست الخلق بين يديك، أنا أجلستهم ما أنت اللي جبتهم، أنا اللي جبتهم. الله أكبر. شوف يا أحمد غيره. قال يا ربي بتهجدي. قال له يا أحمد أنا أيقظتك إلي، هذا مو من عندك، أنا فياتك، لو ما أنا فياتك كنت بتنام. اللهم نعم. شوف في غيره. فتش ما بفى في شيء. قال له يا رب أتيتك بالتوحيد، لا إله إلا الله ما في غيرها. قال ولا يوم اللبن يا أحمد، ولا يوم اللبن. شو يوم اللبن؟ قال لما شربت كاسة الحليب صابك مغيص. قلت لهم مغصني قلبي من الحليبات، الحليب اللي بيمغص ولا من الله؟ جعلت الحليب شريك لله؟ ولا يوم اللبن يا أحمد؟ قال له يا ربي إذا أنا هالك، هالك ما في شيء. منشوف حالنا ما هيك؟ إذا أنا هالك. قال له أنت عندنا لست بهالك، ولكنها منادمة حبيب لحبيب. لحنا يا ترى شو بدي اصير فيه بقى؟ هذا سيدنا أحمد الرفاعي يلي ملأ الدنيا ذكر
وإلى الآن وإلى قيام الساعة. فوين صلاتك؟ وين صيامك؟ صليت سنة؟ يا إخواني اشكروا الله اللي وفقكم، اشكروا الله على التوفيق، وما ظلمهم الله، وما ظلمهم الله، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. أنت عم تظلم نفسك يا حبيبي، ما عم تظلم الله، عم تظلم نفسك، ظلمتها ما تدوع حلاوة ذكر الله. روحك بتحب الله، بتحب تتقرب إلى الله، ما عم تعود تذكر، ظلمتها، وهذا أظلم الظلم، تظلم نفسك. لازم نفسك بدها تدوع حلاوة الحب، حلاوة الحب ما بتنداق إلا بالذكر، ما ذكر، فأنت ظالم لنفسك، هذا أول الظلم. وأكبر الظلم وأفحش الظلم يا أمني أن تظلم نفسك. نفسك بتحب تتعرف على الله، وليست المعرفة إلا من طريقين، طريق ذكر الله وطريقة صحبة أهل الله. إذا ما صلك واحد من الطريقين ما بتعرف الله.